نحكي على قصة عزيز وغالي. نهار نطق باسمي وغالي لان عشية في نيسان كانت ماركة ليبية. لقيت ولفتي العمهوش ترجى فيا معروف باسمي ومسكني الغلامي. وهالشعر نحكيه لأصحابي عزاز علي السعيد من حمى عماش وشاني. معروف باسمي راني البشير الربيعي مسكني الغلامي. يحكي على قصة عزيز وغالي. نهار نطق باسمه وقال انساني. نحكي ليكم على قصتي ما صار فيا وفيكم السعيد صويعي مسكنا الحديكم نهار قصته ودروس حابة غوالي. وكل من يشارك ضحكته وحديثه مغيوظ منه يكون من غنان. عزيز علي نهار قصته ما صار فيه وفيا والأصحاب ما درنا عماهم السيا. شاهد علينا الرب هو العالي والبنات غدارات والله هي بالمال تشري قلوب هني أخواني. نحكي على قصة عزيز وغالي معروف بسي ومسكني الغناني.